بالمناسبة انا ال result تاع القرعة تاع امريكا ما بقاو ليهم والو ويخرجوا. غادي نعاود لكم l'expérience ديالي ولا التجربة ديالي اللي دوزتها مع القرعة تاع امريكان، وكيفاش جاتني القرعة تاع امريكان وما قدرتش نمشي trip visite، وشنو هما الاغلاط اللي كيديروا الشباب ولا الناس اللي كيدفعوا القرعة تاع امريكان. المهم خليكم بعد الفيديو تعرفوا هادشي كامل. Let's go. شوفوني راني تنضرب على امك 300. اول حاجة اللي غادي نهضر عليها واللي بغيت نهضر عليها الصراحة لا، هي ان الناس اللي كيدفعوا القرعة تاع امريكان وصافي كيفيزيو عليها، كيديروها هي الامل ديالهم، هي فهمتي صافي كيقولوا ان انا دفعت القرعة تاع امريكان صافي، اذا انا راه غادي العام الجاي ان شاء الله ولا ما الجاي ان شاء الله صافي راه غادي نتقبل في القرعة تاع امريكان، صافي راني غادي امريكان، ال dossier تسد بخير وعلى خير. لا، وفاش كيمشي يشوف ال result كيلقى راسو ما تقبلش وكيطيح في واحد depression اللي خايب ديالو بصح، وكيضيع عام واحد اخر، العام تاع القرعة تاع امريكا. باش تعرفوا الخوت، راه كاينين الناس اللي كيضيعوا اعوام ديما تيدفع وكيتسنى ديك القرعة تاع امريكا، بحال راه صافي راه ضامن راسو راه غادي يمشي. الخوت راه سميتها القرعه، راه واحد ما شادش الباك كيدفع عليها كتجي، انت شاد الباك وبالدبلومات تاعك وكديرها وما كتجيكش، c'est normal اصاحبي حيت سميتها قرعه. هذا هو الغلط الاول اللي كيديروا الناس اللي كيدفعوا القرعة تاع امريكا. ماشي كلشي، ولكن انا دويت على هاد الناس هادو بالضبط اللي كيديروا هاد الغلط هذا. كاين واحد plan واحد اخر اللي كيبقى معتمد غير في الهجرة ولا باش انه يمشي لشي دولة واحدة اخرى غير على القرعة تاع امريكا، غير على امريكان والقرعه تاعها. لا، كاينين des websites اللي كيعطيوك باش انك تمشي تخدم على برا ولا تمشي دير عمل تطوعي تما. شحال من واحد في الدراري اللي كنعرف داك العام وهذا العام مشاو لكندا، مشاو لفرنسا، مشاو لاسبانيا. تريسيان عامين، دري قاري عامين تاع التريسيان مشى فرنسا، سهل صافي دفع داكشي، دار الدبلوم ديالو، عندي l'expérience ديال عامين، خدم في واحد الشركه، مشى جاب ديك الشهادة تاع l'expérience ديالو، عطا دفعها، صافي صاوبوا له الوريقات، تخلصوا ليه الطياره، فرنسا نيشان، ما كاينش شي تعقيدات. خونا عندهم فهمتي الوريقات تاعو، الدبلوم ديالو هادي. اما باش تجي عندي تقول لي اخويا ولا اختي انا ما عندي لا ديبلوم، ما كنعرف ندير حتى شي حاجه، وباغي نمشي l'Europe ولا باغي نمشي للميريكان ولا باغي نمشي لشي دولة واحدة اخرى، خويا اختي راك غير كتسطاو على الوقت بالرجوله. تقدر تمشي بلا هادشي الا عندك فلوس تاعك، تمشي تسركل فيزا touriste ولا فهمتي فيزا travel، تمشي تسركل الدور ليا مع راساتك وفلوسك في جيبك وهذا. mais انا دابا كندوي على الناس اللي بغاو يمشيو يخدموا، وحتى الناس اللي بغاو يمشيو يقراو راه ماشي الفيديو تاعكم هذا. الناس اللي بغات تخدم، اما اللي بغى يقرا ولا اللي بغى يسافر فراه انت راه ساهله، راه غتمشي لشي agence ديال سميتو غادي تدفع لك لشي مدرسه. بغيتي تمشي لاسبانيا راه غتقرا selectividad ومن بعد تدخل الجامعه. بغيتي تمشي لشي دولة واحدة اخرى، فرنسا تقرا فيها، حر انت ديك الساعة سميتو تاع. بالنسبة باغي تمشي تدور راه فلوسك في جيبك، فهمتي، عندك شي مشروع في المغرب راه غادي ديرو في الوثائق ديالك وهذا، وغادي تمشي لفرنسا، اسبانيا، تمشي لامريكا، على حساب الجهد ديال جيبك وجهدك نتايا باش تقدر توصل. حنا دابا هنا كندويو على اللي عندهم دبلومات واللي كيفكروا باش انهم يخدموا برا المغرب وهذا وما لاقيينش. كاينين بزاف ديال les websites الخوت كيعطيو les contrats باش انك تمشي تخدم على برا. كما قلت لكم راه عندي صحابي مشاو خدموا في كندا، في فرنسا، في النمسا، في اسبانيا، غير مؤخرا، غير العام اللي فات وهذا العام. عندك ديبلوم، عندك واحد الوثيقة بانك خدمتي، عندك شي expérience ديال عام، عامين، على حساب 6 شهور، المهم خدمتي في شي بلاصه، اجي عندي الانستغرام لهنا نعطيك les websites اللي كيلوحوا فيزات باش انك تمشي تخدم في l'Europe ولا في امريكا. عندك وثائق غادي تمشي، ما عندك حتى شي وثيقه، ما عندك والو، فبلا ما تعذب راسك الصات وتبقى تدفع لداك الشيء راه ما غاديش تقبل. عاد دابا واحد 3 ايام اللي كنت دفعت لواحد ال plan تاع développement informatique في كندا، صونت لي واحد اختنا، هضرت معاها طن طن طن، قالت لي دوز عندنا l'agence هادي باش انك فهمتي نتفاهموا على زعما هادشي اللي دفعتي لينا واش بصح كاين واش ما. صافي حطيت داك الشيء، صونات ليا، صافي خليت داك الشيء، ما مشيتش، صافي هملت داك الشيء بالرجوله. وانا غير طونطيت la chance، قلت زعما نشوف واش سميتو، وهما كان عندهم خصاص كندا على ال plan ديال dev informatique في ديك الوقيته فاش دفعت. دابا غير 3 ايام دفعت انا بشي سيمانه، هادي 3 ايام باش صونات ليا اختنا، كتهضر بال français بطبيعة الحال، خصك تجاوبها بال français اللعيبات، كتمشي عندهم l'agence ديالهم، فهمتي، راه بطبيعة الحال هما كيكونوا تابعين لكندا، كيكونوا دايرين اجونسات ديالهم هنا في المغرب. كتمشي كتبريزونتي راسك، كتعطي ال CV ديالك، كتقول اش كتعرف. ال CV تاعك بطبيعة الحال الا عامر راه غادي تمشي، عندك ما تقول راه غادي تمشي، ما عندك ما تقول ال CV ديالك خاوي فراه ما عندنا ما نديرو لك بالرجوله، واش نديو حنايا واحد ما. ما عنده حتى لعبه في راسو ولا ما عنده حتى لعبه في يديه. المهم خليونا من هذا الموضوع هذا الخوت. بالنسبة كيفاش تدفعوا القرعة تاع امريكان، فراه كاين بزاف تاع الفيديوهات اللي كيشرحوا كيفاش تدفعوا القرعة تاع امريكان. تكتبوا غير في يوتيوب كيفاش هكا بالدارجة كيفاش ندفع القرعة تاع امريكان، فراه غتلقى بزاف ديال الفيديوهات كيشرحوا لك كيفاش تدفع القرعة تاع امريكا. دابا ندوزو للموضوع ديال واش الا تقبلت في القرعة تاع امريكان غادي نمشي 100%. وانا كنقول لكم لا، ما غاديش تمشي. داكشي علاش قلت لك سوا جاتك القرعة تاع امريكان سوا ما جاتكش، فراه ما تعولش عليها 100%. اول حاجة الا جاك الرقم بعيد، فهمتي، غير بلا ما تعول زعما انك غتمشي ولا ندفع ورقة تاعك عادي، وهذا ما دير لا صداع لا شوشرة مع العائله، ما تقول لهم لا، راه ما تقولهاش لصحابك وهذا، باش في الاخر ما تصدمش. كنتي داير شي حاجة في ال social media ديالك، نشر شي فيديو على السياسة ولا anywhere، نشر شي فيديو ماشي تاع الهي، كتقول فيها شي حاجه، شي هضره ولا شي حاجة ماشي تاع الهي، راه غادي يطيحوا عليه، ما غاديش تمشي. عندك شي سوابق، درتي شي حاجه، واحد الدري راه رجعوا على ورقة تاع الطوبيس ما قطعاش، رجعوا عليها. انايا جاتني القرعة تاع امريكان، جاتني ال result ومشيت دفعت داكشي في السكات، فهمتي. درت انايا راه كنت في الاول بغيت نقولها لكلشي، بغيت ندير ديك القضية تاع قضية حوايجكم بالكيتمان. انا هي اللي كنت باغي ندير الصراحه، ماشي زعما حيت خايف لا على داك الرقم، انا ما كنتش عارفها وهذا. المهم مشيت دفعت اللعيبة تاوعي هذا، تيردوا عليا ما تقبلتيش. هانيه صافي، فهمتي، ما اثرتش عليا. وداك الشيء علاش ما اثرتش عليا؟ حيت déjà انايا هنايا في المغرب راه تنقرا ومكمل الدراسة ديالي، فهمتي، وعندي الدبلومات ديالي وعندي بزاف تاع الحوايج كنعرف نديرهم. انا ما جالسش معمر راسي غير بالقرعة تاع امريكان وصافي. و déjà انني دفعت بزاف ديال الفيزات ولا كونترات نتاع l'Europe، وهضروا معايا الناس ديالهم، تجاوبوا معايا. فانا اللي ما كنتش كنقبل العرض، دفعت لوحده تاع الفيرما تاع التوت الخوت في l'Espagne، وعيطوا ليا هضروا معايا هادي، قالوا لي جي عندنا وهذا l'agence ديالنا تا هما هادي. بالنسبة تاع الا جاك الرقم بعيد بلا ما تفرح. ونقول لكم واحد الحاجة من الاخر، شتي ما شديتيش ال green card ديالك، ال green card ديال الامريكان اللي كيعطيوها لي، ما تفرحش، مازال ما تفرحش، حيت الخوت مشاو حتى للمطار وما رجعوهم على شي اسباب. شي واحد كان سب، فهمتي، سب هادوك خوتنا الملونين في شي post في فيسبوك في 2011، جبدوا عليه، لبقوا ليه، قالوا ليه انت فهمتي عنصري، رجع في حالاتك. راه هادشي الدراري اللي كنقول لكم الخوت راه يبان لكم فهمتي شي شوية راه، ولكن راه بصح الخوت راه شحال من واحد وقعت ليه هادشي. راه خصكم تعرفوه دابا قبل ما تصدموا تمشي توقع لكم ولا شي لعيبة تقول what the fuck اش هادشي واقع. لا، هادشي راه كاين، واي حاجة امريكان كتاخذها بعين الاعتبار. بالنسبة لي يقول لك اودي اللغة الانجليزية واش عندي فيها شي مشكل؟ ما كاينش عندك شي مشكل، خصك تكون عارف ال basics. ال basics ساهلين، hi، how are you، فهمتي، داكشي كيفاش تواصل مع بنادم، how much is it، فهمتي، شي حوايج اللي بسيطه. بالنسبة l'entretien راه غادي بغيتي دوزو بالعربية راه دوزو بالعربيه، بغيتي دوزو ب l'anglais حتى هو راه مزيان، اللي كيعرف شوية l'anglais دوزو، فهمتي، غير تكون عارفها شويه، راه ما كيحكروش بزاف على اللغه، that's it. الوثائق داكشي ديال الطبيب هذا، لما كنتيش مريض الله يحفظ ولا شي لعيبه، فهمتي، راه داكشي ساهل، كتجمعو وكتمشي كديرو في سميتو في واحد الجوا في واحد اللعيبة تاع، وكتمشي كتدفع داكشي للقنصليه. واللي باغي نركز عليها بزاف انا الخوت، وعلاش درت هذا الفيديو، هما الناس اللي عندهم الدبلومات، كيما كان الدبلوم، كما كان الدبلوم الصاد، كما كان بغى يكون هذا الدبلوم هذا. نقول لكم الدبلومات اللي مطلوبين عندك: l'électricité، الدبلوم تاع l'électricité، الدبلوم ديال الفندقه، الناس تاع الفندقه، les infirmiers، infirmier polyvalent، فهمتي، متخصص في شي لعيبه، aide-soignant، حتى هما راه مطلوبين بجد هاد les diplômes هادو اللي عطيتكم. L'informatique، DEF l'informatique، داكشي حتى هو راه مطلوب، هذيك راه باينه. كاين بزاف ديال les diplômes بزاف. المهم هادو هما الدبلومات اللي غيكونوا عند بزاف تاع الناس بطبيعة الحال. الحلاقة حتى هو الخوت، نسيتو تنسى، الحلاقة حتى هو راه مطلوب، الخياطة حتى هو راه مطلوبه، الخياطة مطلوبه، الحرفه، الخياطة مطلوبه، الحرفه، اللي عنده الحرفة ولا كان طاح ليا واحد ال contrat هاد الايامات هادي، كان طاحت ليا، صيفط عليا واحد السيد تاع الخياطة اللعيبات، الناس اللي كيخيطوا وداك الشيء، فهمتي، عندهم مع الخياطه، كدير غير فيديو للخدمة تاعك وداك الشيء اللي déjà خدمتي، كتصيفطوا ليهم، هما كيهضروا معاك، كتمشي لعندهم كتهضر معاهم، كتقول لهم شنو هما النوع تاع الخياطه، واش كتعرف تفصل، واش المهم داك الشيء ديال الخياطة واللعيبات صافي. وعجبتيهم هو هذاك راه كتمشي، ما فهمتي، ما عجبتيهمش ولا شافوا فيك شي حاجة ماشي تاع ليه. فراه بطبيعة الحال ماشي يكون عندك ديبلوم صافي، راه حتى حسن السيرة تكون فهمتي ما داير والو، déjà ما عندك حتى شي سوابق ولا شي لعيبه. حيت دابا كاين اللي كاين عنده الدبلومات واللعيبات كيدفع وما كيتقبلش على شي اسباب فهمتي بسيطه، كيكون داير شي حاجة صغيرة ولكن عندهم هما راه كبيرة فهمتي. راه هما راه غير الا قلتي كما قلت لكم commenté لشي واحد شي commentaire شحال هادي ناري كحل، راه غادي يشوفوها كحل انت عنصري، حيد ما تدخلش لعندنا. وهذا ما كان الخوت، زعما ما تعصبوش مع داكشي ديال القرعة تاع امريكان. فراه داكشي كما قلت لكم، راه واحد ما شادش الباك راه دفع عليها وهي تجي واحد في صحابي. عاوتاني كما قلت لكم واحد في صحابي راه مشى حتى حط رجليه في المطار تاع امريكان وعاودوا رجعوه. انايا كانت جاتني القرعة وجاتني سميتو الرقم بعيد ومشيت دفعت وقالوا لي وما تقبلتش كاع، ما عيطوا علياش كاع فهمتي، حاطيني في ديك liste d'attente وبقيت تما في liste d'attente. وشحال من واحد في الدراري اللي جاو دوك الارقام بعاد كنهضروا دايرين واتساب بيناتنا groupe هادي فهمتي، تا هما ما تقبلوش وما مشاوش. خلاصه القول الفيزا تاع امريكان ما تعولوش عليها 100%. العام ديالكم فهمتي صافي ما تبقاوش حاطينه على الفيزا تاع امريكان. صافي انا دفعت الفيزا تاع امريكان، يجي يسولك تقول ليه الساطا شنو دار ولا شنو درتي وهادي، تقول له دافع الفيزا تاع امريكان كنتسنى. راه الساطا لا، خدم فهمتي، قرا، دير شي لعيبات، شد ديبلومات هادي. راه عطا الله قلت لكم les sites اللي كيحطوا فيزات، راه بزاف ديال الشباب دابا تيفرطوا شي لعيبات. راه هادشي راه غادي يدوز وغتندموا عليه الخوت، والله حتى غتندموا عليه. كندوي على الناس اللي عندهم دبلومات وعندهم des expériences في شي حوايج وجالسين فهمتي كيتسناو شي حوايج اللي تافهة، ولا جالسين فهمتي ما كيديروا والو وما كيقلبوش اش قاتلقى. المهم الخوت هذه l'expérience ديالي وهادشي اللي كنت باغي نقولو على امريكان، زعما غير بنادم ما ياخذهاش بواحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف باش ما طيحوش في ديك فهمتي في ديك النقطة ديال انك ما تقبلش ال depression وتمشي تبقى ناعس العام كامل وما داير عاوتاني والو بسبب قرعه تاع امريكان. قرعه واحد الحاجة اللي باينة من سميتها باللي انك بحال مقمر فهمتي، بحال انت لاعب فهمتي شكون اللي غتربح، واش البارسا ولا الريال، ما عارفش انت راك ما عارف. والله يسهل على الجميع ويا ربي فهمتي كلشي يمشي للميريكان وكلشي يمشي l'Europe ويحقق داكشي اللي بغا. كاينين الناس اللي ما بغاوش يمشيو l'Europe فهمتي، كاينين الناس اللي بغاو. بطبيعة الحال المغرب راه فيه ميت باش نكونوا واقعيين. خدمتي شي شوية جمعتي المصرف ديالك واحد جوج ثلاثة د المليون راه غادي دير projet ديالك. الا كنتي معلم راه غادي يصدق لك، غتقول لي ما غاديش يصدق لك انت فاش كاين ال défaut. المهم هاتي وهاتي يا لالا، كان معكم باكو، نشوفكم في فيديو الجاي، تهلاو.